السلام عليكم. أهلا. أستاذ أبو شو حضرتك؟ أبو حيدر أستاذ. أهلا وسهلا. عشان ابني حيدر الكبير. أبو شو؟ علي. علي. اسم؟ حيدر. أهلا وسهلا، تفضل ارتاحوا. تفضل. أهلا وسهلا فيكم. أهلا. أهلا وسهلا فيكم في برنامج التصالح والتسامح في شهر رمضان الفضيل. أهلا وسهلا. البرنامج بيوحي إنه أنت بدك تحكي لأبوه عن شيء عمله أخوك قبل هلا. وهو بده يحكي لأبوه عن شيء عملته أنت قبل هلا مشان تتصافى لأبوه وتتصالحوا. هات لنشوف، بلش. تفضل من عندك أنت حيدر، بلش. أستاذ أنا بدي أحكي لك. امبارح علي هرب، هو هرب من المدرسة وراح اتمشى مع حبيبته واخذ من جيبتك 10000 كمان. يعني سرقة. ايه. استاذ تحكي كلمة. تفضل. هاي ال 150000 اللي أيوة. حيدر سرقها من امي، راح استأجر فيها ميتور وعمل حادث. والله. صارت يا علي معك هيك، صارت تفسد علي. طيب اسمع القصة يا بابا. تتذكر هذاك الاسبوع وقت ما قلت لي عن علي انه هو قلت لك عن بيت خالته؟ كان بالسجن. والله؟ هيك كانوا متهمينه بسرقة بيت هو ورفقاته. جد هالحكي ولا؟ والله كله ظلم يا بابا. شو كله ظلم؟ والله الظلم فوتونا. يعني عم بتبلوك تبلي ولاد الحرام؟ يلا ما بس طولوا طولوا بالكم. حسابك البيت هلا. يلا طولوا طولوا بالكم يلا. ايش هيدا ابو حيدر، مانك مستعجب باولادك؟ والله هلا اول شيء بعرف، هلا اللي خبرت منك، يعني لولاك انت انا ما بخبر. كانت قامت علي. بس صلي على النبي. 160000. هاي البيت 160000 مال كفار، صلي على مال النبي. كفار. صلي على النبي. هلا بالبيت ما بتعملوا شيء، هذا البرنامج اسمه التصالح والتسامح. والله داخل على التصالح. صلي على النبي، صلي على النبي يا اخوي، صلي على النبي. ما هلا الشغله بدها رواق، هذول الاولاد اول طلعتهم اذا كبروا اولادك خويهم. بدي اميت الاولاد مع ام. اول بالك، صلي على النبي، صلي على النبي. كرمالي. تعرف كرمالي؟ كرمالي كرمالي يا علي، كرمالي، صلي على النبي. صلينا. هلا سالتنا باول الجلسه لسه، هلا تشوف شو عاملين كمان. يلا. يلا صلي على النبي، تفضل. بابا تتذكر ال 350000 اتهمتني انا وماما سرقناهم؟ هي أيوة. حيدر سرقهم هو ورفقاته اول يوم العيد واستاجروا فيها سياره ب 350000. ايش بنسمع حبيب؟ ايش انا ابوكم ولا من ابوكم؟ ايش انتوا اولاد نفر تيتي ولا واحد او حينظم؟ ايش ايش عم نسمع؟ هلا حسابك في البيت. استاذ. صلى على النبي. صلى على هدول سؤال، هدول اولادك ولا لا؟ شو شايف؟ شايفهم اولادك. اي. بس ايش هالعجيبه عم تطلع هلا لهلا ما دخلت بمخي يا علي. ما الكفر ما الحرام لنيتو. يلا طول بالك، هذا البرنامج اسمه التصالح والتسامح في شهر رمضان الفضيل. انت لازم تصفي النية، تطول بالك. مو شفت انت ممكن تظلم مرتك انه هي سرقة المصاري وطلعوا هنن؟ خلص طول بالك. قول حسبي الله ونعم الوكيل، خليني يشتغلوا يوفوك المصاري، ايش بك؟ تشتغلوا ها؟ لا بدور على مين اي طعمين تشتغلوا ها؟ خلينا نشوف كمان شو في عندهم اسرار مخباي، بركي يكون في سر خطير ما خطير. يلا استاذ، استاذ انت طفرتني انت، لا. كنا حاطين لا لا طول بالك، يلا. طول بالك. بتتذكر جارتنا ام احمد الطابق الاول تحتنا؟ أيوة. علي إيه. سرق من عندها الخاتم الذهب والسوارة. والله. بابا هو اللي فجر لها بنتها وشق لها راسها بالحجره. كمان. يا سلام يا سلام، مبسوط انا منكم كثير، مبسوط. قرب ما شاء الله، شو عم بسمع فيكم تقولوا لي شو؟ تعيدوا لي اياهم يعني؟ فيكم ولا ما فيكم؟ وانتي؟ هذا طول بالك، طول بالك. اليوم لاجلك نضحي بموت والغاضرية اليوم تشترق علينا. علينا لك بأحزان يا المين ذبح عطشان.